ضيف حلقة اليوم هو اللاعب يحيى شريف اللي جاء للمطعم من أجل حصة تلفزيونية. لقى طلابة وعندها مسؤول نتاعها. هيا ما نطولش عليكم ونخليكم تشوفوا. كيفاش شريك يعني كليون عندك انا انا كليون سمعنا نديروا دراهم ووديهم. خليها هذه عطيتيني اخويا حنا مدينا لها ليها وانت وعلاش تدي لها دراهم؟ انت واش دخلك هذه راه انا بديت صدقت لها ليها. هاي انت خدامة. علاش تدي دراهم انت؟ هذه راهي هاي خدامه خدامه هاي خدامه عندك. ارواحي لهنا ارواحي اختي ارواحي. سي با بوسيبل. كيفاش سي با بوسيبل؟ قاعد تما تجوز فينا كاع حنا تما حنايا تما حنا بهالم تما ندو لها دراهم ليها تديهم نتايا. هذه راهي خدامه اخويا انا خدام رجلو هنا. تما تخدم عندك هذه. هاي خدامه عندي هذه. كيفاش خدامه هاي عندهم؟ خدامه عندي. كيفاش كي خدامه عندهم؟ دالي بنتي اختي، انا خدام بريجيس كوميرس نورمال رجلو راه. دالي تما بنتي. تخدم بها نتايا هذه. عندي ايكيب كبيره ماشي غير كيف كبيره. اي صح اخويا ما كاش مشكل. تما سي كالدراهم هذولا تديهم تما كحليليات. يا حبيبنا ما حليليه. تقولي لا حبيبنا لا والو. ما تقولي لا حبيبنا لا والو. واش نقول لك؟ كيفاش تما الناس جالست كاع على الغاشي دات الدراهم ومن بعد جيت ندهم لك ليه. راهي خدامه اخويا لا خدمتها. سيسي مسكينه شوف ماك تشوف فيها مسكينه. خدمتها أخويا. قلبك ما ياكلوكش قلبك شوف كفاره. راهي خالصه اخويا هي العسير. خالصه. ايه راهي خالصه. الله يهديك خويا. عندك الله خويا يهديك. والله غير دالي بنتي ما خليش يشوفها. واش تتبن واش تنفهم؟ كي ديري لي في المشاكل. ها يا خو سي بون اسمع دي دراهم أنا سي بون والله خليها العظيم. خليها. ما عندك تهضر معايا كاع. ما تهضرش معايا كاع انت. هذه المراه راهي معايا. اروحي نهضر معاك وعاودي ولي. اروحي نهضر دي معاك. دراهم علاش تدينا الطفله علاش؟ هذه راهي معايا طفله اي معاك هذه. كي تخرج برا هضر معاها انا ما معليش راهي معايا جات لعندي ما فوق. تهضرش معاها. هذه جات لعندي. انت كنت مريح ليه ريح ليه ما تهضرش معليش معاها. ما كان ما دخلك. صح ما تهضرش معاها. شو نهضر انت دير دراهم ما تهضرش معاها. هذه تهضر المراه معاها هضر معايا انايا. هذه راهي معايا. برا هضر معايا انايا. دوك نخرجوا برا. برا هضر معايا خلنا انايا. شراك دوك نخرجوا برا. الرجلي واكل ما حبيت. راهي معايا. راهي مريضه الطفله. راهي معايا. شويه اخويا. راهي معايا اخو. شويه اخويا. انت واش دخلك؟ دخلني كيفاش دخلني؟ واش دخلك؟ كيفاش طفلات جات دارت علينا عطينا لها كاع دراهم ومن بعد جيت ندوم لك ليك راهي ماسيريا راهي خدامه. ماسيريا؟ هاي ماسيريا عطيني شوف بنتي برك والله. عندك لاسيرونس عندك ولا ما عندكش لاسيرونس؟ عطيني بنتي ما نسحق والو من عندكم. بالسياره هذه. وعلى ربي عيش. نتوشيك ولا عندك هضره نخرجوا برا نخرجوا برا دوك نخرجوا برا ما كاش مشكل. ما توشيهاش ولا جيت راجل توشيه معليش اروح نهضر انا معاك. دوك راني هنا انايا انا ما توشكش ما درش مي با معاك. يقدر. ام جاي ليكيب هايدا جيب ما لي كاين كيف حتى ما مشكل. تجيبوش تحب كاع اروح نهضر معاك. ما دامي طرح نتقعد. هاكي تمسكني زعما. عطيني شوف بنتي سمعنا. شوفي روحي ريحي معايا في طوموبيل وروح دلنا ليها ياك دوك جيتي ريح معايا في طوموبيل ولا جيت راجل اروح دلنا ليها اروح دقيقة ونقول له يعطيني بنتي يا اروح ربي عيش. روحي ريحي معايا في طوموبيل اروحي بنتي ولا جيت راجل اروح ريحي بنتي ولا جيت راجل اروح خلي الله يعين معايا نديها معايا اخويا العزيز خاطر حفتك اختي تعيش. قولي له يعطيني بنتي. يا يحيى شريف هذا موقف رجله تاع الصح معليش، ولكن في المستقبل عص روحك. عسى فطوركم وصحة رمضانكم وكل عام وانتم بخير. عس روحك. عسى روحك.